Hey everyone, welcome to my channel. This is Nareen. اليوم حنعمل unboxing لنيو GoPro Hero 6 The New Black. حندخل على التفاصيل، حنستخدمها، حنسوي كل شيء مع بعض. يلا let's go. مثل ما انتم شايفين البوكس المتعارف عليه نفسه، لكن طبعا عليه Hero 6. نجي للفيتشرز. الكاميرا عبارة عن 12 ميجا بكسل، تصور 4K at 60 frame per second و Full HD at 60 frame per second. تقدر تغوص فيها كمان لأنها waterproof. فيها voice activation أو مثل ما أسميها ميزة العجازين، وكمان الشاشة لمس. على اليسار حاطيلك ايش متوفر مع الكاميرا من الاكسسوارز، هنعرف اكثر عنهم لما نفتح العلبة. بالخلف في شورت ستوري عن الابليكيشن لجو برو اللي حل مشاكل وارضى عالم كثير. الان بعد ما تحملي الابليكيشن تقدري تنقلي كل الفايلز لجوالك بطريقة سهلة، ونفس الوقت تقدري تعملي لها editing وتنشريها في اي موقع من التواصل الاجتماعي بسهولة. Londra, Paris, Calea Lactee. Here we go. يلا نشوف ايش داخل العلبة. عندنا 2 attachments من 3M، بطارية وكيبل تايب سي، وهذا الأهم يعني تقدر تشحن كاميرتك بأي. خلونا نشوف كيف حنفك الكاميرا، حتلاقوا تعليمات تسهل لكم فتحها. سوري، الكيج يحتاج كل قوة الفيميتك لتفتحها. طبعا أكثر ما يميز الهيرو 6 إنك تقدر تستخدمها مع كل الإكسسوارز الخاصة بالجو برو هيرو 5، مثل الكب هذا، يعني لا تشيل هم إنك تشتري إكسسوارز من جديد. ما راح أحكي عن التصميم لأنه نفس تصميم الهيرو 5 بالضبط، وصراحة بالنسبة لي ماني مهتمة بالتصميم الخارجي. أول شيء نشيل البلاستيك طبعا، من تحت مكان البطارية وجنبها مايك، بسهولة تقدر تركب البطارية. من فوق زر التقاط الصور والفيديوز. يلا نشتغل على السيستم. نختار أول شيء اللغة، طبعا ما في لغة عربي. فيها GPS. هنا تقدري تختاري المود ونفس الوقت دقة التصوير. تقدر تختار إذا تبي تصوير بعدسة واسعة أو عدسة عادية، وكمان في زوم. هنا عندنا تصوير التايم لابس، تقدر تختار إما فيديو أو تصوير ليلي أو نهاري. نروح على الصور، في تصوير العادي وفي تصوير الليلي كمان. والفيديو العادي تقدر تتحكم بنوعية الدقة اللي انت حابب تصورها، إما 4K 2K Full HD وغيره. وكمان تقدر تختار عدد الفريمز بير سكند. طبعا التحكم بدقة التصوير بكل أنواع الفيديو، سواء تصوير عادي أو تايم لابس أو غيرهم، تقدر تتحكم في الدقة وتغيرها من 4K ل Full HD حسب أنت إيش تحب. وبكذا وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى أنه عجبكم وكان مفيد بالنسبة لكم. إذا عجبكم لا تنسوا تعملوا لايك، وكمان تقدروا تشتركوا في التنبيهات عشان تعرفوا متى أنزل فيديوز ومتى ما أنزل. كمان إذا حابين تشوفوا فيديوهاتي القديمة تلقوها هنا أو هنا. لاقوني قريب في فيديو جديد.